البارتي الاولى كيفاش نقدروا نخدموا بالكانفاس، كيفاش نقدروا نرسموا بها، كيفاش نديروا واحد الموفمون بازيك بحال هذا. في هاد لابارتي قلنا غادي نشوفوا كيفاش نقدروا نوبتيميزيو هاد الكود هذا، كيفاش نديروا دي كونديسيون باش نتحكموا في البوزيسيون ديال هاد الايروكتر، اي نزيدوا واحد البيرسوناج اخر باش نديروا واحد لي كوليزيون ما بيناتهم. الو اول حاجه غنشوفوا هما واحد دو ميثود اللي كيخليونا ناخدو لا لارجور ولا هوتور ديال النافيغاتور كامل. في بلاصه 500 كنقدروا ناخدو لا لارجور ولا هوتور ديال النافيغاتور كامل. في لوبجي ويندو في جافا سكريبت كاين بزاف ديال لي ميثود، منهم inner width اللي كترجع لينا لا لارجور ديال الفenêtre ديال لوتيليزاتور ولا ديال لو كليون. كيف كنشوفوا باللي لا لارجور ديال الكانفاس ولا قد لا لارجور ديال الفenêtre، مي كاين واحد ليسباسمون زايد هنا. هذا واحد ليسباسمون ديال البادينغ اللي يكون في HTML وفي البادي. الا شفنا هنا غادي نلقاو بلي كاين وي بي اكس ديال المارجين في البادي. الوغ كيف كتعرفوا كنمشيو للستايل في السي اس اس، تنحيدو المارجين وحتى البادي، وهكا كتولي الكانفاس واخد لا لارجور ديال الفenêtre كامل. غادي نخلي لا هوتور غير قد هكا باش يبقى يبان لينا هادشي مزيان، اي ندوزو من بعد لاننا نحيدو هاد الهارد كودين هذا اللي كاين هنا. في بلاصه ما نخلي واحد الفاريابل هنا بوحدو، نخلي هاد كانفاس هنا لا لارجور لا هوتور. ممكن تقول لي علاش غادي نحتاجو هادشي؟ نقدروا نبقاو خدامين غير فحال هكا، ولكن تخيل الى الجو وصلت لواحد النيفو اللي غنوليو نحتاجو 30 ديال لي بيرسوناج اللي غادي يكونوا غادي يكون ايرو هنايا، غادي يكونوا دي مونستر اللي كيدوزو، فما يمكنش نبقاو نعاودو هاد الكود هذا وهاد الفاريابل هذا 30 مره. الو خصنا نشوفو شي حل احسن. فالحل هو اننا سواء نصوبو واحد الكلاس ونبداو نانيسيو منه دي زوبجي ديال دي بيرسوناج، اولا كاين واحد الميثود سامبل كتر هو اننا نصوبو اوبجي بحال هكا. ونعطيو هاد لي فالور كاملين اللي كاينين هنا، نعطيوه اكس اللي هي 100، نعطيو y اللي هي كانفاس دوت، نعطيوه لا لارجور موان 50 هنا، نعطيوه لا لارجور اللي هي 50، لا هوتور اللي هي 50. نقدروا كتر نعطيو حتى لا كولور اللي غادي تكون ريد. غادي نجيو هنا غادي نعوضو هادشي كامل، ايرو تشوفوا هنا الكود ولا مقاد كتر. الو هنا عندي شي ايرور، غنحاول نشوف الكود في الاول. اي غنشوف الكونسول قال لنا ك x is not defined، فانا خليت x هنا ودرت هاد z.
فهاد اكس ما بقاتش فاريابل فولات اتريبيو تحت ايرو. الو غنديرو ايرو بوان اكس والايرور تحل. مي عاوتاني غيبقى يخصنا كل مره فين نزيدو شي ايرو نبقاو نكتبو هاد الكود كامل بهاد الطريقه اللي طويله. نقدروا نختصروها واحد لافاسون احسن بروكتر اللي هما لي كلاس. في جافا سكريبت نقدروا نصوبو كلاس بهاد الطريقه هادي ايرو، كنجيو اوتوماتيكمون كنديرو كونستراكتور حتى نعطيوه لي فاريابل اللي بغينا يكونوا ولا لي زاتريبيو اللي بغينا يكونوا في هاد الكلاس. بغينا اكس y الويدث الكولر، هي تنجيو هنا تنينيسيو هاد لي فاريابل ولا لي زاتريبيو this دوت x من بعد نخليو نفس الحويجه، نخليو هادشي كما هو غير في بلاصة هاد الكولور حنا درنا كولر. نشوفو شنو يوقع هنا. الوغ طلع لينا ايرور ونشوفو في الكونسول قال لينا identifier error has already been declared في لا لين 18. هنا خاصنا نبدلو لو نون ديال الكلاس يكون تيبدا بواحد اون لتر ماجيسكول، هكا كيتفيكسا البروبليم فما كيبقاش يخلط ما بين الفاريابل و لو نون ديال الكلاس. وهنا عطانا اوبجي ايرو. الوغ هنا نقدروا نبقاو نصوبو دي ايرو اخرين. نديرو ايرو 2 نيو ايرو ونبقى نعطيه دي فالور اللي بغيت. ندير 300 60 green كيف كتشوفوا دابا الوقت باش صوبت واحد ليرو جديد هو قل بزاف من اول مره فاش كنت كنهارد كودي هادشي. ودابا عندي جوج ديال لي بيرسوناج، واحد هنا ما تيتحركش واحد تيدوز هنا. الحاجه الثانيه اللي غنديرو باش نوبتيميزيو الكود اكثر هو انه هاد دو لين هادو نقدروا نجمعوهم في اون سول لين وفي واحد الفونكسيون اللي غادي نصوبوها ديالنا غنسميوها draw rect اللي غادي يكون عندها 5 ديال لي بارامتر هما الاكس y لا لارجور لا هوتور و الكولور باش ما نحتاجوش كل مره نكتبو هادشي في دو لين، غنكتبو هادشي في لين واحد. غنجيو نكوبيو هادشي اللي غادي ندوزو هنا لي بارامتر اللي قلنا x y color. غادي نجيو هنا غادي نعوضو دابا في بلاصة هاد دو لين غيولي عندنا لين واحد غادي نستعملو لا فونكسيون draw rect. هادشي غنديروه بالنسبة لكاع لي ريكتونغل اللي عندي.
الوغ هنا لاغيغ بلون ما تيترسمش. علاش؟ حيت عطيتو ما عطيتوش لي زارغيومون مقادين، عطيتو نفس لي زارغيومون ديال الايرو. قبل ما نغافخ هادشي بغيتكم تفهموا هاد ليرور اللي طرا دابا. فاش ما بقاش لاغيغ بلون تيبان، بان لينا هاد الريكتونغل اللي هو واقف بقى مقاد، مي هذا اللي تيتحرك بقى تيترسم بحال بقى كيبان لينا الباث ديالو، يعني الحركه اللي دار بقى الكولور ديالو مطبوع وراه. علاش؟ حيتاش الكانفاس تتخدم بحال الشكل ديال لي فيديو، دي زيماج كيتحطوا وحده فوق وحده. فليماج الاولى كان الريكتونغل في هاد البلاصه هادي، حنا تنزيدو 5 ديال البي اكس في كل فريم، يعني في كل ايماج نقدروا نقولوا. فالايماج الثانيه كان متكاحز ب5 ديال لي بي اكس الجهه ديال اليمين، مي جات فوق ليماج اللي قبل منها، حيت ما كاينش بيناتهم واحد السيباراتور اللي في هاد الحاله حنا درناه هو لا غير بلون. فتبقى تبان لينا ليماج اللي كانت قبل، وتيبان لينا ليماج جديده، وتتبقى تبان لينا البوزيسيون القديمه ديال الريكتونغل والبوزيسيون جديده والبوزيسيون جديده اتسيتيرا. وكيتشكل لينا هاد لا لين هذا. ملي غنغافريشيو غادي يتفيكس البروبليم وما يبقاش يبان لينا داك لا لين. علاش؟ حيت هاد لا غير بلون الصفراء كل مره تتغطي ليماج اللي كانت قبل منها، فكيبقى يبان لينا غير الريكتونغل الجديد اللي كل مره كيكون زايد ب5 بي اكس الجهه ديال اليمين على اللي قبل منه. فهذا هو لا لوجيك باش كتخدم هاد الكانفاس. من بعد ندير واحد الكونديسيون باش هاد الريكتونغل ميبقاش يفوت لينا لا لارجور ديال الكانفاس. غادي نجيو هنا غادي نديرو اف ايرو بوان اكس. هادشي علاش قلت لكم ما خاصش يكون داكشي هارد كودد. هي اول حاله احتاجينا فيها لا فالور ولا لاتريبيو ديال البوزيسيون اكس ديال الايرو. كون كان هاديك الشيء هارد كودد يجينا صعيب بزاف باش نعرفو البوزيسيون ديالو فين كاينه. الوغ غادي نشوفو البوزيسيون ديالو الا كانت اكبر من لا لارجور ديال الكانفاس غادي نديرو اليرت. شوفو شنو يوقع. بام، طلعت لينا اليرت، مي من بعد ما ولا الريكتونغل كامل ما تيبانش. علاش؟ حيتاش بالنسبه للنافيغاتور فالاكس ديال الريكتونغل كتكون في هاد لو كوان هذا، في هاد القنت الفوقاني اغوش، ماشي هنا. هنا اشنو هو؟ هاد لو بوين هي اكس بلس لا لارجور ديال الريكتونغل. اكس بوحديتها هي هاد القنت هذا. عاوتاني هنا ايغريك، مي هاد البوين اللي لتحت هو ايغريك بلس لا هوتور ديال الريكتونغل. فإلا بغيت هاد الريكتونغل يولي حبس قبل ما يغبر ورا لا لارجور ديال الكانفاس، خصني نقول في هاد الكونديسيون كو بغيت الاكس بلس لا لارجور ديال الايرو. الوغ ملي غنغافريشي غادي يوقف الايرو ملي غتولي اكس بلس لا لارجور ديالو كبر من لا لارجور ديال الكانفاس. الوغ شنو نديرو باش الريكتونغل يولي يحبس هنا؟ هنا مازال عندنا واحد الكود اللي هارد كودد هنايا، اللي هو هاد الخمسة هادي. هذا هو الفيتاس اللي كيتحرك به الايرو. فباش نتحكمو فيه خصنا نرجعوه اتريبيو حتى هو تحت ايرو، وغنديروه سبيد. غادي نرجعو نموديفيو هادشي في الكلاس. غادي نزيدو هنا
سبيد. هاد القضيه اللي درت كتخليني انني ما نحتاجش فاش نانيسيا لوبجي ايرو انني نحدد ليه سبيد ديالو. فباغ ديفو الا ما حددتهاش كتكون 5، الا حددتها فكن اوفررايدي هاد لا فالور هادي اللي كانت في الاول. الا درت 15 غتولي 15 ما تبقاش 5. مي الا ما درتهاش كياخد هاد لا فالور لي باغ ديفو. سبيد ايكوال سبيد. غادي خصني نجي كيف قلت لكم انا غادي نخليها بلا ما نحددها. هنا نورمالمون الكونستركتور فيه 6 ديال لي بارامتر، الوغ خصني نعطيه 6 ديال لي زارغيومون. فانا هنا عطيتو غير 5، مي ما غادي يوقع حتى شي مشكل. فاش غادي نغافريشي الباج غادي يبقى داكشي كما هو. لاحظوا السبيد ديال الريكتانغل. انا دابا ملي غادي اوفررايديها وغادي ندير نعطي اون فالور ديال 15 مثلا، فغادي يجبر لينا السبيد ديالو كتولي كتر من 5 اكزاكتومون. السبيد ديالو تزادش بزاف. الوغ هنا نقدروا نتحكموا في لا فيتاس ديال الريكتانغل، وغنديروه ملي يوصل لهاد البلاصه يولي لا فيتاس ديالو 0، ما يبقاش يزاد ايكال 0. غادي نقصو منه شويه نعطيه 8. افكتيفمون ملي كيوصل الريكتانغل للاخر ديال الكانفاس كتولي الفيتاس ديالو 0. اي دابا بغينا نخليوه يرجع، يعني عطينا واحد ليفي ديال الباونسين فاش يضرب في هاد البلاصه يرجع. فاش خصنا نديرو واحد الطريقه سهله هي اننا غادي نخليو لا فيتاس ديالو تولي موان، يعني لا فالور نيجاتيف ديال لا فيتاس. علاش؟ حيتاش الاكس كتزاد بواحد لا فالور. باغ اكزومبل الا كانت اكس 100 غادي وكانت سبيد 5، ف 100 زائد 5 غادي تكون 105، وغادي تزاد الريكتونغل 105 موراها 110 115. الا كانت سبيد واحد لا فالور نيجاتيف يعني موان 5 وكانت الاكس 100، فبلوس اكس بلوس موان 5 هي 100 موان 5، يعني هي 95. يعني الريكتونغل يبدا يرجع للور. ما يصحبش لكم انني انا واعر في الماط، راه جبت فيه يمكن شي 7 في الباك ولا ما قلتش، غير البروغراماسيون خلاتني نفهم الماط كتر. الصغر البروغراماسيون ما كتحتاجش تكون يعني عالم في الماط ولا شي حاجه، تكون غير كتفكر بواحد الطريقه عقلانيه باش تعرف داكشي كيفاش خدام. كيف قلنا غادي نخليو لا فالور ديال لا فيتاس تكون نيجاتيف ونشوفو شنو يوقع. effectivement اكس بدات كترجع، بدات كتنقص حتى كتفوت حتى كتولي موان 0، حيت هنا 0 وهنا جوبونس هنا 600 بي اكس 0 600 بي اكس. دابا الريكتونغل راه راجع، مازال راجع للور. باش غادي نعرفو الاكس غادي نديرو واحد كونسول لوغ وغادي نديرو التراكين ديال اكس نشوفوها شحال كتساوي في كل مره. اوكي ايرو بوان اكس، حيت اكس ماشي فاريابل هنا جلوبال فهو اتريبيو وسط الكلاس ديال ايرو. كيف كنشوفو هنا ولات نيجاتيف موان 1000 موان 2000 وما غاديش تحبس حيت ما دايرش كونديسيون باش يحبسها. فغادي نزيد واحد الكونديسيون اخرى اللي هي اف ايرو اكس موان 0، وغادي نخلي نفس الحاجه. الوغ الريكتونغل هنا غادي يبقى يباونسي. علاش؟ حيت فاش كيوصل هنا كيولي نيجاتيف، كيوصل 0 كيولي بوزيتيف. موان بلس موان هي بلس، ولكن بلس
بلس موان هي موان. هاد لي دو كونديسيون نقدر نجمعهم في واحد، علاش؟ حيتاش كيتشاركوا في نفس لاكسيون اللي غادي طرا هنا، اللي هي اننا غادي نبدلو القيمه ديال السبيد. الوغ غادي نهز هادي هنا، وغادي ندير ليه سي ايرو بلس ايرو بوان دبليو كبر من لا لارجور ديال الكانفا، او اولا ايرو بوان اكس صغر من زيرو. في هاد الحالات اذا تحققات وحده فيهم فغادي تعكس ليا سبيد ديال الايرو، باش تولي العكس ديال شنو هي عليه. الا كانت بوزيتيف تولي نيجاتيف، والا كانت نيجاتيف تولي بوزيتيف. هادشي اللي غادي يطرا هنا. باش نخليو الكود ديالنا يبان مقاد كتر فغادي نقسمو هادشي هذا. حنا سمينا هاد الكونديسيون هاد الفونكسيون درو، يعني خاصة بالرسم. ملي كنشوفو هنا كدخلنا فيها الموفمون، يدخلنا فيها لي كوليزيون ولا لا ديتيكسيون ديال لي كوليزيون. الوغ شنو غندير؟ غادي نصوب دو فونكسيون اخرين، وحده سميتها موفمون الفونكسيون الثانيه سميتها collisions. اما غادي ندير والو من غير، غادي نهز غير هاد لي لين، هذا اللي خاص بالموفمون نديرو هنا، هذا اللي خاص بالكوليجنز نديرو في الكوليجنز. شنو غادي نحتاجو دابا؟ اننا نحطو هاد دابا الى اكزيكوتيت غادي يبقى هادشي في بلاصتو، حيتاش الموفمون والكوليجنز ما خدامينش. درو بوحدها اللي كتعاود 60 فوا باغ سكوند، يعني الا بغيت نخدم هاد لي دو فونكسيون خصني نديرهم هنا. مي انا كيف قلت كو بغيت هاد الفونكسيون تكون خاصة غير بالرسم، ما بغيتش تكون خاصة بالريندرين ديال الكومبوننتس ديال الجو. فشنو غادي ندير؟ غادي نحيد هاد لي دو فونكسيون من هنا، وغادي نصاوب فونكسيون ثالثة اللي سميتها ريندر، اللي خاصة غير بالريندرين ديال الجو. اللي غادي ندير فيها موفمون كوليزيون وحتى درو. غادي نجي لهنا وغادي نخلي ريندر هي اللي تعاود باش بقات اكزيكوتي ليا هادو كاملين 60 فوا باغ سكوند. نشوف شنو يوقع دابا. مازال الجو ديالي خدامه بطريقه مزيانه، مي الكود ولا اوبتيميزي كتر. بغيت نسد غير هادو، كيعجبني نخلي هاد الكود مقاد بحال هكا. بليز انا قديت غير لي فونكسيون هنايا سديتهم. نسدو درو حتى هي. يعني نشوف كو الجو كامله ديالي فيها 46 لين. ف
لحد الان حققنا كاع دوك لي زوبجيكتيف اللي كنا باغيين في البداية ديال الفيديو، اوبتيميزينا الكود بواحد الطريقة مزيانة. زدنا واحد البيرسوناج واخا مازال حشمان ما تيتحركش. زدنا لي كونديسيون، فما بقاش الريكتونغل تيتحرك و تيفوت لا لارجور ديال الكانفاس، خلينا لا لارجور ديال الكانفاس تكون اوتوماتيكمون قد لا لارجور ديال الفونيتر. يعني الا كبرنا هنايا و غفرشتينا غادي يبان لينا كو اوتوماتيكمون كياخد لا لارجور ديال الفونيتر. في ليبيزود اللي جايه غادي نشوفو كيفاش نقدروا نديفلوبيو هاد الجو اكثر ونحركو هاد البيرسوناج، نزيدو السكور ولا نزيدو واحد لا لوجيك ديالنا.